كما جرت العاده اننا كنعطيو واحد النبذه على فريق حسن أكادير اللي هو معروف، فريق ديال النجميع، فريق ديال الجهه، فريق اللي كنعتزوا بالانتماء ليه، وايضا الدفاع على فريق حسن أكادير اللي كيتواجد في الرتبه الثانيه برصيد 40 نقطه على بعد 4 نقط من المتزعم اتحاد طنجه. الحمد لله نتمناو ان السبت القادم ان شاء الله انه نكسروا ديك الرتبه ديال اللقاء ديال التعادل ونجيبوا ان شاء الله بنتيجه ايجابيه بمدينه اسفي امام الاولمبيك اسفي. من طبيعه الحال كنرحبوا بالاطار ديال فريق حسن أكادير ميخيل غاموندي الارجنتيني، ميغيل غاموندي الارجنتيني المدرب ديال حسن أكادير اللي نتمناو ليه مسيره موفقه مع فريق حسن أكادير. في البدايه نعطي واحد الكلمه لرئيس فريق حسن أكادير حبيب سيدينو يعطينا واحد ان صح التعبير واحد الخلاصه كيفاش كيشوف فريق حسن أكادير، قبل ما نعطيو الكلمه ايضا للمدرب ميغيل غاموندي باش يعطينا حتى هو التصور ديالو كتقني لهاد 23 دوره، يعني واحد التقييم اجمالي لهاد 23 دوره ديال فريق حسن أكادير. اذا تفضل سيدي الرئيس. شكرا. مساء الخير عليكم. شكرا على استضافه، وكنشكر كثير مؤسسه ديال أكادير ميديا على راسها السي عبد الله تيدرارين على المجهودات اللي كيبذل في هذا المجال وفي جميع المجالات. الحمد لله السي عبد الله نشيط في واحد العدد كبير ديال المجالات، وكيشرفنا باش يكون دائما معنا في صفوف حسنية أكادير، وكيجيب دائما التجربه ديالو وكيجيب العمل ديالو والقوه ديالو العمليه. وكنشكروا كذلك المؤسسه ديال راديو بلوس، وما غاديش ننسى السي محمد بجلات اللي كيمثل جمعيه تيزوران، واللي هو ولد فونتي بحالي، ولد أكادير وولد الحسنيه. كيشرفنا كثير السي محمد باش تكون حاضر معنا. فاذا كنشكر أكادير ميديا وهاد الانيسياتيف اللي خداو باش يبقاو يديروا ندوات صحفيه بحال هكايا. كنا غادي نبداو معاهم في ديك الحلقه الاولى، ولكن لاسباب يعني خارجه عن ارادتنا طلبنا من السي العلالي باش ياجل هذا الرونديفو ديالنا. وهذه حقيقه مبادره جميله ومهمه، لان باش ندوزوا لي كلوب، باش يكون واحد التواصل ما بين الانديه السوسيه والجماهير السوسيه ان شاء الله. فاذا احنا في هذا الموسم كنظن ان منذ الان يمكننا نقولوا ان الموسم ديال الحسنيه ناجح الحمد لله، ودرنا دي ريزولتا في المستوى. يعني كنا كنتصدروا البطوله، الترتيب ديال البطوله منذ يعني اسابيع، وكنتمناو ان شاء الله باش نكملوا المشوار ديالنا، وكنتمناو ان شاء الله باش تكون الحسنيه ماشي في الرتبه الثانيه بل في الرتبه الاولى في نهايه الموسم ان شاء الله. فاحنا موجودين هنا باش نجاوبوا الاسئله ديالكم، وباش ندوزوا واحد امسيه يعني عائليه واخويه. اذا شكرا الاستاذ حبيب سيدينو رئيس حسنية أكادير. اذا ايوز استماع وسلوي تربوت حسنية أكادير الحبيب سيدينو في حين نسمى قل فتودا الحسنيه اللي كانت ودا ان يزيل تودا افجيج نزوز ان شاء الله. حمد ديك قدام تمودو تربوت حسنية أكادير ركحت ثلاثه تسكفل تنزورود علاش لا درت ودي مغورت البطوله ان شاء الله. حماس ما يبغى ما نحمسني محكوت البطوله نزكو سد. اذا لا بارول à monsieur Miguel Gamondi, entraîneur de Hassaniyet Agadir. Nous voulons savoir votre point de vue ou votre soi-disant évaluation pour du Hassaniyet Agadir pendant les 23 journées écoulées. À vous la parole. Dans le monde moderne, la communication c'est clé, et je crois que on est tous dans le même bateau.
je me considère un Gadiri Plus. C'est pour ça que je sens que c'est un honneur pour moi être parmi vous et je suis à votre disposition. J'espère que c'est une très belle opportunité pour parler de foot. C'est pas comme on le fait habituellement à la conférence de presse que je suis un peu stressé après le match. Je dis toujours c'est difficile de faire une évaluation après le match, après toute cette charge émotionnelle, tout ça. Maintenant, on est tranquille, on est calme, on est serein, on n'est pas pressé. Et je suis à votre entière disposition pour savoir qu'est-ce que vous voulez. Et toujours, le journalisme ici, toujours dit, faites un résumé, mais je crois que c'est vous que vous devez faire l'évaluation, qu'est-ce que vous pensez. Et je suis prêt à développer tout ce que vous voulez, les idées, tout ça, qu'est-ce que je pense par rapport à ça. Je crois que c'est meilleur le feedback. Ce n'est pas que toujours c'est l'entraîneur qui parle, sinon que dans la mesure de votre intérêt, je peux répondre à chaque question, n'importe quelle question. Et je crois qu'on peut faire un bon feedback entre tous. اذا شكرا لميغيل غاموندي مدرب حسنية أكادير اللي اكد انه كيتواجد اليوم في هذا اللقاء الاعلامي اللي هو مستعد انه يجاوب على جميع التساؤلات، وهو ايضا فخور للانتماء ديالو لفريق حسنية أكادير، ويتمنى انه يكون واحد التجاوب واحد الانسجام ما بين الصحفيين وما بين الطاقم التقني ديال فريق حسنية أكادير من اجل انه تبادل الافكار تبادل الاراء من اجل الصالح ديال المستقبل ديال فريق حسنية أكادير. اذا المستمعين العزالين راديو بلوس كيستفل ما يستمع ربما كيسينا الغماي عند المدرب الحسني أكادير ميغيل غاموندي انما زد اسوس متباهره اللي حلت توجه الحسني أكادير انما زد تودا ارغي الحسني تودا يزيل يراي لي الكام نقرس ديك وسطين باش فتيافوت تربو الحسني أكادير نزوز ان شاء الله ديرين نتائج في جوج جنين نتائج حلانين يتربوا الحسني احمد ما يبغى ما نحمسني بحكوت البطوله ونزكوا سد. اذا نفتحوا الاخوه الاخوات الزملاء الاعلاميين نفتحوا لائحه ديال التدخلات من اجل طرح الاسئله. اذا حسن العسكري راديو مثال، عبد اللطيف البعمراني عن الاتحاد الاشتراكي، سي المدن ايت المدن سي فساس حسين فتحاوي مشاهيد الرجال. اذا نكتفي. سي بركه هذه لائحه اولى في انتظار اننا تكون هناك. اذا الا سمحتوا اذا سي حسن العسكري نشكر مؤسسه أكادير ميديا للنشر والاعلام على هذا اللقاء اللي انضمتوا داخل المؤسسه ديالها، فهذا ليس بغريب على السي عبد الله وعلى المسؤولين هنا، كنشكرهم مره اخرى. كنشكروا ايضا المكتب المسير ديال حسنيه أكادير في شخص السيد الرئيس ولونترينور ميغيل، وايضا المسؤولين المكتب والسي برقيه والاخرون، وايضا تحيه للزملاء الاعلاميين اللي حاضرين معنا هنا. انا عندي واحد جوج الاسئله، ما بغيتش نطول على الاخوان، نخلي كل واحد يطرح سؤال. السؤال الاول هو سي الحسين، ربما على التقييم عطيته واحد بان الامور كانت ايجابيه لحد الساعه، وحنا متفقين بان الامور ايجابيه لان الحسنيه الان ينافس من اجل البطوله، ونتمنوا ليه ان شاء الله تحقيق هذا اللقب هذا يدخل في التاريخ خصوصا في هذه الفتره هذه. ونحن في امس الحاجه كجمهور سوسي قبل ما نكونوا اعلاميين، كجمهور سوسي وكمحبي الحسنيه باش تحصل على هذا اللقب. غير عندي واحد السؤال، هو خرجتوا بواحد البلاغ ديال التحكيم او واحد البيان كنسميوه، واش كاين شي تاثير؟ واش حسيتوا بان كاين هناك تاثير ديال التحكيم او بعض اللقاءات في التحكيم اثر على النتيجه ديال الحسنيه؟ يمكن تذكرونا بها، ممكن احنا ربما كنا غافلين او ما انتبهناش لهذه الاشياء هذه. السؤال الثاني، سي الحبيب سيدينو، كنعرفوا بان في هذه المرحله هذه مرحله الان يعني كتضاعف الجهود ديال المكتب المسير، خصوصا الجهود الماديه ان اراد الفريق الحسنيه انه يحصل على احدى المراتب الصف الاول او الثاني اللي كيخول ليه البطوله ديال او اللعب على مستوى عصبه الابطال الافريقيه. واش الحبيب سيدينو هيئ واحد البيدجي مالي، واحد التحفيزات، يعني كيف سيواجه هذه المباريات المتبقيه؟ وايضا نتمنى التوفيق للحسنيه وشكرا. اذا شكرا سي حسن العسكري. فعلا درنا واحد
درنا واحد الكومونيكي ديال على التحكيم، وبالاحرى الاخطاء ديال التحكيم، اخطاء تحكيميه. ما عمرنا كنهضروا على التحكيم في جميع المقابلات. حتى مسيو غاموندي في الندوات الصحفيه اللي كيجيو مورا المقابلات ما كيكونش تدخل على التحكيم. ولكن ارتئينا باش اننا نديروا واحد البلاغ اللي كيهضر على هذه المشاكل التحكيميه. لاحظنا ان في هذه المقابلات الاخيره، خصوصا في لافاز غوتور الاياب ديال البطوله، ما تصفروش لينا 4 ديال ضربات الجزاء. فاش كنحسبوا ضربات الجزاء راه بحال حيدوا لك 3 النقاط. ضربة جزاء ديال المقابله ديال الجيش الملكي كنت عطات للبركاوي ربما 90% ديال الحظوظ باش نجيبوا 3 ديال النقاط. اذا بعد واحد الاجتماع ديال مع السيد المدرب مع السيد الكاتب العام، ارتئينا باش اننا نديروا ان كومونيكي اللي بحال سوز اون فورم دو سونيت دالارم. كنقولوا كفى، يعني تجي فينا غير حنا بوحديتنا دائما في كل اسبوع ضربه جزاء او اخطاء تحكيميه ثقيله بزاف. كنعلموا الجامعه وكنعلموا المسؤولين ديال التحكيم ان كنقولوا لهم الله يجازيكم بخير، يكونوا شويه الحكام منصفين ويكونوا في المستوى ديال المسؤوليه ديالهم، لان راه كاين اللي كيلعب على البطوله، كاين اللي كيلعب باش يتفادى السقوط للقسم الوطني الثاني. فاذا خصنا نصفوا الانديه. فهذا ماشي هجوم او شي حاجه من هذا القبيل على الحكام، بالعكس حنا كنحترموا الجسم التحكيمي ديال المغرب. اللي بغينا غير فقط يتعطى لنا حقنا في البطوله. بالنسبه للنقطه الثانيه سي حسن، هو صحيح ان الجانب المادي دائما مهم، خصوصا فاش كتلعب على البطوله وكتعرفوا ان لي شارج ديال الانديه ثقال جدا. غير لي صالير مثلا حنايا في الحسنيه د كادير راه خصك 80 مليون شهريا، 80 مليون. هادو هير الاجور لي سالير ديال، وزيد لي بريم وزيد لي ديبلاسمون وزيد لي بريم دو سيناتور وزيد لي فورنيسور. كتعرفوا باللي راه النادي كيعيش مع الاطباء وكيعيش مع الفنادق السفر بعض المرات في الطائره الا تمشي لبركان، الحسيمه، طنجه، تطوان. يعني عندنا واحد العدد ديال الامور اللي كدير لنا واحد اموال باهظه. فعلا هذا العام كان واحد التحسن، صحيح ان كان واحد التحسن ديال على المستوى المالي، ولكن كنبقاو باقي بعاد على المستوى ديال الانديه الاخرى اللي كنشوفوا عندها دي كاباسيتي فينانسيير يعني اكثر من الحسنيه. وهذا غير عادي لان هذه المنطقه غنيه اقتصاديا وعندها مستوى باش انها يكون عندها فريق اللي كيلعب كل سنه على البطوله. اللي ساعدنا هذا العام فعلا درنا وقعنا دي عقود مثلا مع سكودا ولا مع اكادير باي، ولكن هادو الله يجازيهم بخير، ولكن كيبقى هذا الشيء قليل، وكيبقاو الناس اللي كيساعدوا الحسنيه قلال في هذه المنطقه ديالنا مع الاسف. اللي كان ساعدنا في البدايه ديال الموسم هو المساعده اللي قدمها لنا السي عزيز خنوش مع المجموعه ديالو اكوا. هذه المساعده ديالو تقريبا كانت شي 6 المليون ديال الدرهم، يعني زايده على البودجي اللي كان ديال 3 المليون. السيد الى دوبلي ما تريبلي لو بودجي ديالو
هو اللي يسمح لنا باش اننا نديروا الانتدابات في المستوى، واللي يسمح لنا باش اننا نهيئوا الفريق في واحد المعسكر في بوسكوره. هذا المعسكر اللي استطاع فيه السي غاموندي باش انه يهيئ الفريق ديالو ويختار اللاعبين اللي درنا لهم الانتدابات. دونك هاد المسائل بجوج مهمه، وهذا هو اللي كان. فإلا بغينا احنا باش نبانوا بواحد الصوره في المستوى، راه غادي خصنا عاود واحد الدفعه اخرى. الا ما كانتش ديال الجروب اكوا، تكون ديال واحد المجموعه اخرى او مجموعات اخرى اللي تساعد الفريق باش يسالي هذه المرحله، هاد 7 المقابلات اللي باقيين لنا واللي هما اساسيين، لاننا ربما ما غادي تعاود تكرر هذه الفرصه هذه باش اننا نلعبوا على البطوله. اذا خصنا نديروا الماكسيموم ديالنا باش نكونوا في البوديوم او ان شاء الله نفوزوا بالبطوله. ولكن هذا كيرجع لعده عوامل، فيها العياء، فيها لي بليسور، فيها كتشوفوا دابا واحد العدد ديال اللاعبين ما كانوش موجودين، بحال البوفتيني، بحال قاسيمي، وباقي كان كاشاني واحد الوقت معطوب. دونك كاين بزاف ديال العوامل، واللي اساسي هو خص يكونوا عندنا يعني لي كاباسيتي فينانسيير الماديه، يعني باش اننا نسيروا المسيره ديالنا. اذا شكرا سي الحبيب سيدي. ناخذ ربما وجهه نظر ديال المدرب غاموندي بخصوص القضيه التحكيم. Monsieur Gamondi, notre confrère Askari de MFM, il a parlé que le Hassania a beaucoup souffert d'arbitrage. Et c'est le seul handicap qui a poussé le Hassania à, soi-disant, à faire un communiqué. En plus, il a perdu beaucoup de points concernant le tête du classement. À vous la parole. Par rapport à ça, oui, par rapport à ça. Les arbitres. Ma politique, toujours, c'est d'éviter de parler des arbitres. Si vous avez suivi tous mes déclarations, je crois que c'est seulement le match de Raja Lalé que je parlais d'un penalty imaginaire, et c'est seulement l'autre jour après de Raja, de Far, pardon, que j'ai senti ce besoin d'expresser la frustration que je voyais dans les vestiaires, dans les joueurs, ce sentiment d'injustice qu'on a vécu en pas mal de matchs. Hein? Et je peux citer quelques exemples comme le match de Houssima, un penalty flagrant avec la main comme ça, un tir de Aouk, évident, pas sifflé. Bon, le penalty de Raja, la face aller et la face retour. Et aussi, il a des... Nous qui on est dedans, on voit la gestion qu'il fait certains arbitres d'un match, comme c'était le match de Tanger, par exemple ici, la permission qu'il a eu les arbitres de laisser tomber Tanger, de perdre le temps, de siffler des fautes pour nous dans notre terrain et pour Tanger au bord de la surface de réparation. Beaucoup de choses que je trouvais que c'est une injustice. Je crois que l'arbitrage, je n'ai pas de doute de l'arbitrage. Les jours que j'aurai des doutes de l'arbitrage, il faut que je change de métier. Mais parfois, il y a des injustices. Nous, on demande pas de faveurs, on demande être juste. Hein? J'accepte les erreurs aussi. Parfois, il y a des erreurs, il y a des arbitres qui ne voient pas une faute, un penalty. Il y a des appréciations, mais je crois que c'était un peu trop. Et c'est pour ça qu'on a sorti de parler de ça. J'évite de parler des arbitres parce que je ne veux pas qu'on pense qu'on met des excuses. On n'a pas gagné pour l'arbitre, on a perdu à cause de l'arbitre. Non,
la faute de nous aussi qu'on ne gagne pas, qu'on rate des buts, qu'on commet des erreurs. Et c'est pour ça que je ne vais pas me mettre derrière d'un arbitrage mauvais pour justifier en performance. Mais je crois que, et je parle, ce n'est pas seulement au nom de staff technique des clubs, je crois que c'est le sentiment de toute une ville, de toute une région, qu'on a été laissé pour certains arbitrages qui n'étaient pas corrects, qui n'étaient pas justes. C'est ça. Je vais mettre un point final. Moi, j'aimerais bien parler de foot, des joueurs de foot, des questions techniques, tactiques, et pas des arbitrages que ce n'est pas mon métier. C'est le rôle surtout des comités de revoir. Et je crois que je suis content et les joueurs ils sont très satisfaits de voir aussi que le comité de Hassania il a réagi d'une façon vraiment correcte, avec une classe, de dire on sait qu'est-ce qui se passe, s'il vous plaît. On a la confiance dans la fédération, mais s'il vous plaît, il faut intervenir. إذا شكرا ميغيل غاموندي مدرب حسنية أكادير أكد أنه ماشي من عادته ماشي من فلسفته أنه ينتقد التحكيم ولكن انتقد التحكيم بالخصوص خلال لقاء الرجاء ذهابا وإيابا وأيضا خلال لقاء الجيش لأن ربما شاف مجموعة من الأمور اللي ضرت الفريق يعني حتى نفسانيا وبسيكولوجيا يعني اللاعبين ربما فقدوا التركيز. إذا وأكد أنه ربما خاصة اللقاء ديال الاتحاد طنجة مع الحسنية ربما أيضا كانت هناك مجموعة من الممارسات اللي كان على الحكم أنه يتدخل ويكون صارم لصالح الحسنية أكادير ولكن كانت هناك مجموعة من الأمور اللي أكد أنه أيضا أنه اللاعبين والإطار التقني مرتاحين وفرحانين للحسنية أكادير من المكتب تحرك وقام ببلاغ رسمي للجامعة وإن كان وما كيأكد أنه كاين هناك واحد يعني مصداقية عند الجامعة ومآمنين بالعمل اللي كدير الجامعة ولكن خصنا نحبسوا ليه مغاجي كما قال انه كفى انه الحسنيات تضر من التحكيم اللي هو ايضا طرف اللعبه ولكن ملي كتوصل الحدود انك تتجاوز الحدود فخص الواحد انه يعلن على يضرب على جرس ديال الانذار باش انه يوقف لمغاجي. اذا نواصلوا الاسئله ديال الزملاء الاعلاميين نمشيو عند الزميل عبد اللطيف البعمراني عن جريده الاتحاد الاشتراكي. تفضل. اذا كنبغي ناكد الشكر ديالي للجمعيه أكادير ميديا اللي حضرنا عندها دابا هاد الندوه الثانيه لقاء مع اولمبيك تشيرات ثم مع حسنيه أكادير. عندي اولا واحد جوج الاسئله للسيد الرئيس سي حبيب سيدينو. السؤال الاول هو فين وصل ذاك المشروع ديال تحويل النادي من جمعيه الى شركه رياضيه. السؤال الثاني واللي تقال لي اليوم الناس هما اللي قال لي الله يخليك وصل المساله هي ما عاناه الجمهور في المباراه الاخيره. فاللي كاين كعرفوا بان اللي التذاكر بخصوص التذاكر ديال 20 درهم اللي هي في المتناول ديال واحد العدد كبير من الجمهور. كاينين الباري في لو ديرني ماتش كاينين الناس اللي يدخلوا من ذاك الباب ديال تارودانت وانا اللي بيلي تقطعوا انا ربما هذيك البلاصه يلاه كتحتمل يلاه 10000 متفرج واش عليه الباري بانه تقطعوا يعني واحد النومبر اكسيسيف ديال لي بيي وتكرفسوا الناس ونا واحد العدد ديال الجمهور على حسب ما تقال لي انا انهم ما دخلوا حتى الشوط الثاني. اذا هذا الوضع هذا واش هناك تفكير لتجاوزه وجعل الجمهور يدخل الملعب يعني هذاك الملعب الصراحه تكرفيصه هذا هو الواقع هو هذا البعد ديالو ولا سي با بوسيبل يعني شحال المداخل كاينين عند هذاك الملعب والجمهور مازال تيتكرفص اكثر من هذا. قال لي شي واحد في ديك سميتها المنصه الشرفيه ولا داك الشيء الناس باش يديروا غير لي بوزوان ناتوريل ديالهم لي تواليت ديال واش ديال العيالات ولا ديال الرجال واحد مفتوح واحد ما مفتوح واختلط الحابل بالنابل وما لقاش لي تنفيق لغرض ديالو. هذا المشكل هذا واش هناك تفكير في تجاوز هاد المسائل الصغار ولكن راه عندهم الاهميه ديالهم. وكاين عندي كذلك واحد السؤال هذه نوجهه لونترينور ديال ليكيب مسيو كوموندي en lui demandant est-ce que ça va pas recommencer. Pourquoi je dis ça? Parce que le Hassania nous a habitués ces dernières saisons de faire une phase aller impeccable et de dégrader, de faire une régression lors des matchs retour. Surtout que l'équipe cette année
il n'a pas fait de nouveaux recrues, il n'a pas de nouveaux joueurs lors du mercato. Je sais aussi que vous vous intéressez aux jeunes et que vous assistez beaucoup aux matchs des jeunes. Alors j'ai à vous poser là aussi, est-ce qu'il y a des noms qui vous ont convaincu ou qui vont venir, qui vont renforcer l'équipe? Est-ce qu'il y a de nouveaux noms? Et merci. شكرا السي البعمراني. اذا الكلمه الرئيس في البدايه. Je vais répondre d'abord pour la société et la billetterie et ensuite tu répondras. Donc غادي نجاوب السي البعمراني على النقطة الأولى بعدا اللي هي ماشي تحويل من الجمعية للشركة، هي الجمعية غتبقى، غادي يكون تكوين أو خلق شركة une société anonyme اللي غادي تخلق بجانب الجمعيه. والقانون كيقول باللي هاد الشركه الكابيتال ديالها، راس المال ديالها غادي يكون كيتكون من الجمعيه à hauteur de 30%, exactement 34%، و70% غادي تعطى المستثمرين اللي غادي يستثمروا، اللي غادي ينفيستيو، كي فون انفيستير دون لا سوسيتي. الور هذه دابا 3 سنين والجامعه كتقول للانديه راه خصكم تكونوا شركات دي سوسيتي انونيم دو فوتبول. 3 سنين والجامعه كتسنى، ما كاين حتى شي جديد. الور الجامعه كتقول للانديه راه من الممكن انكم تخلقوا شركات، واخا ما عندكم دي زاسوسيي اخرين يمكن لكم نتوما كجمعيه تخلقوا شركه. هي خصكم تكونوا 5 ديال لي زاكسيونير. 5 ديال لي زاكسيونير يعني باش يمكن لك دير واحد الشركه اون سوسيتي انونيم خصك 5 ديال لي زاكسيونير. هذاك الشيء علاش كنشوفوا دابا الوداد خلقوا شركه وفيها سي اون سوسيتي انونيم فيها 5 ديال لي زاكسيونير. فيها الوداد البيضاوي، الوداد الرياضي 99%، وكاينين 4 دي زاكسيونير اخرين فيهم الناصيري وفيهم واحد 3 اخرين. هادو كل واحد عنده اون اكسيون، دونك عنده 0.0%. دونك فبالتالي المهم اللي هو مهم داروا شركه ديالهم رياضيه. ودابا الا غادي يجيو لي زاكسيونير اخرين اللي غادي يجيو يساهموا غادي يديروا دي سكون ابل دي زوغمونطاسيون دو كابيتال، غادي يزيدوا في راس المال، وديك الساعات يجيو عندهم دي زاكسيونير اللي غادي يدخلوا في الكابيتال. لا بلوبار ديال الانديه ils vont procéder de cette manière، c'est-à-dire غادي يديروا une société وغيديروا الجمعيه لاسوسياسيون غادي تكون برينسيبال اكسيونير، وغادي يكونوا ثاني عاود واحد 4 ديال لي زاكسيونير، كيكون الرئيس وواحد 3 اخرين، على الاقل يكونوا 4، يبو اتر بلوس، ويديروا هاد الشركه ديالهم. حنا خدامين بواحد الطريقه اخرى، c'est-à-dire que الحمد لله عندنا ديجا ان اكسيونير برينسيبال اللي غادي يكون هي الجمعيه الحسنيه، غادي تكون اوتور دو ما بين 30 حتى ل 40% ديال الكابيتال، وغادي تكون مجموعه ديال اكوا اللي كتراسها السي عزيزه خنوش والسي وكريم، وغادي يكونوا دي زاكسيونير اخرين اللي في اكادير، ولكن ما يمكنليش نقول الاسماء ديالهم الان، او على الاقل الاسماء ديال المجموعه ديالهم، ولكن راه معروفين. ما يمكنليش نقول الاسماء ديالهم سون لور اوتوريزاسيون. مي بالنسبه للحسنيه راه غادي تبدا لا سوسيتي يعني من دابا بعض الاسابيع ان شاء الله، وغادي يكون ان كابيتال تري غادي يكونوا فيه بليزيور اكسيونير، وغادي تبدا افيك ان كونساي، غادي يكون فيها ان كونساي دادمينستراسيون. راه بحال الشركات، راه حنا دابا راه جالسين في المقر ديال هاد الشركات ديال سي عبد اللطيف درارين.
دونك غادي يكون واحد المدير عام، مدير مالي، مدير رياضي، ان كونساي دادمينستراسيون هو اللي كياخذ القرارات اللي كيونجاج لافينير دو كلوب. هذا بالنسبه للشركه. دونك الملف ديال الشركه غادي يشد طريقه ان شاء الله، ومن دابا واحد بعض الاسابيع او يعني واحد شهور من يعني واحد من دابا لشهر 5 شهر 6 ماكسيموم غادي يمكن تخرج الشركه ديال الحسنيه للوجود. بالنسبه للملعب راه الوضعيه ديال الملعب راه الوضعيه كارثيه. واليوم والبارح كنظن السي ازناق اللي حضر معنا المدير ديال النادي راه حضر في واحد الاجتماع مع المسؤولين ديال الملعب والاخوان ديال المكتب، لان عندنا واحد مشكل كبير في الملعب حقيقه. اولا الجمهور ما كانش كيجي، هذه الاولى. بعدا فاش بدا الجمهور كيجي عنده معاناه، ما كانش ترونسبور، ما كاينش طوبيسات اللي كديو عباد الله للتيران. فاش كيخرجوا الناس من التيران بعض المرات كيخرجوا في 9 الليل ولا 10 الليل، ما كانش ترونسبور والظلام والحجر، يعني واحد الحاله يرثى لها. اكثر من ذلك حنا كنجيو الملعب كيكونوا الاخوان ديال المكتب يعاودوا لكم، كتجي كتلقى الناس كيبيعوا دي بيي وكيبيعوا دي زانفيتاسيون في اي بي، كيبيعوهم au marché noir وكيبيعوا دي زانفيتاسيون في اي بي. فكيفاش بغيتي انت تنظم هاد الملعب وكتجي كتلقى لي زانفيتاسيون هادشي اللي كيفرقهم النادي نورمالمون لمن حنا كنفرقوا لي زانفيتاسيون في اي بي لي سبونسور، الناس اللي كيعطيو اللي كيساعدونا ماديا كنعطيوهم لي زانفيتاسيون في اي بي وكنعطيوهم للمسؤولين السلطات. راهو علاش السلطات؟ لان السلطات راه سي دي بارتنير، الناس ديال الامن الوطني راه سي دي بارتنير كتعطيو لهم لي زانفيتاسيون، الدرك، القوات المساعده، هادو كلهم هاد الناس كلهم كتعطيو لهم لي زانفيتاسيون وكيستحقوا لي زانفيتاسيون وكتعطيو لي بادج بيان سور. الصحافه كتعطيو واحد العدد ديال الناس اللي عندهم لي زافونتاج باش انهم يدخلوا يديروا العمل ديالهم في الملعب. بعض المرات كيكونوا بعض المشاكل اللي كيلقاو الشباب مع الامن، لان كيجيو بعض الشباب قصيرين، اولا قصيرين وثانيه كانوا كيجيو بدوك لي برودوي ديال لي زولترات، حيت في واحد الوقت كانوا هاد لي برودوي ديال لي زولترات كانوا ممنوعين. مرحبا بكم الملعب، ولكن باش تدخل بلا كاسكيت ديال لي زولترات ولا لي شارب راه ممنوع، كيحيدوا ليهم دوك لي برودوي وكيكونوا مشاكل في الملعب. دونك حنا عندنا واحد لابار دو ريسبونسابيلتي، لاننا حنا كننظموا المقابله، حنا كنلعبوا في هذاك المقابله، حنا اللي كنديروا سبيكتاكل. دونك كالكو بار عندنا واحد لا ريسبونسابيلتي في هذا. ولكن كاين لا ريسبونسابيلتي حتى ديال لا سونارجيس، لان لا سونارجيس مسؤوله على لا بيتري، هي اللي كتبيع لي بيي في الكيشي في المدينه، وفي نهار المقابله كتبيع لي بيي في الكيشي، ماشي حنا مسؤولين على لا فونت ديال لي بيي. دونك هناك عاود كيوقع مشكل. كان كيجي الانسان بلانفيتاسيون ديالو او البيي ديالو، وفي لو اشوار كيتحيد ليه البيي ديالو وكيقولوا ليه تفضل. نورمالمون خص لو بيي ديالو كيتقطع وكيتعطى ليه، فاذا به كيحيدوا ليه البيي ديالو وكيدخلوا داك البيي ديالو ما كنعرفوش فين كيمشي، واش كيرجع للكيشي، واش كيرجع لعباد الله، كيمشي عند شي واحد كيشريه ثاني اون دوزيام فوا، وفاش كيجي باش يدخل كتبلوكا له اشوار، حيت هذاك لو اشوار ديك الاله كتقراه غير خطره واحده. دونك سا بلوك، فاش كيتبلوكا داك لو اشوار كيجيو الناس من موراه بغاو يدخلوا ما عندهمش لا بوسيبيليتي باش يدوزوا له اشوار، وكيكون ازدحام. فاش كيكون ازدحام كيكون الزحام وكيحلوا داك الشيء وكلشي كيدخل مرارا اكوز دي فوت ديال لورغانيزاسيون. كيعيطوا لي الناس ديال لا سونارجيس باش نخلط على داك الكيو جي ديال البوليس فاش كاينين دوك لي زيكرون، وكنشوفوا عباد الله
يعني الزحام ديال عباد الله، وكيسولوني واش يمكن ليا نحل الباب. بيان كنقول لهم بيان سور حلوا الباب، واش بغيتوا يموتوا الناس تما حلوا، وكيحلوا الباب كتدخل 500 600 واحد. دونك هذا الشيء كاين واحد الفوضى، واللي ضيع في هذا الشيء كله هو الحسنيه. راه كنشوفوا حنايا واحد لاروسات، كنشوفوا مثلا لاروسات ديال 5000 6000 7000 ديال الناس. هذه عارفين حنا باللي راه تباعوا 6000 بي، وكنشوفوا 15000 في التيران. لا يعقل هذا الشيء. الماتش ديال طنجة قالوا الناس راه ربما حسنيه دارت شي واحد لاروسات زعما هائله، وراه ما كاين والو. النص ديال داك الشيء راه دخل فابور، باسكو ما كايناش لورغانيزاسيون وما كاينش لو بروفيسيوناليزم. باش نقولوها كلشي كيقلب على لا غراتويتي، كلشي كيقلب على لي زانفيتاسيون. راه مشكل عندنا حنا، مشكل كبير في اكادير. الا بغينا ننظموا هذا الشيء راه خاص يعني ناخذوا دي ديسيزيون تقال وناخذوا شركه مثلا اللي غتكون مكلفه بلا بيتري، ما تعقل على حتى شي واحد، كلشي يبقى يخلص البي ديالو. نعطيو لي زانفيتاسيون داكور وي لي سبونسور، الناس اللي كيساعدونا دي بارتنير، ولكن يعني اللي من هبه ودب ياخذ لانفيتاسيون، هذا الشيء راه حشومه. وشكون اللي كيخلص؟ راه كيخلصوا غير ولاد الشعب، هي الفقراء صحاب 20 درهم و30 درهم، هما اللي كيخلصوا لي تيكيت ديالهم، ومازال راه